Welcome back again, my dear student of first prep grade. That's our weekly time for science, and today we'll have lesson 2 of unit 2, which deal with forces again, like lesson 1, but a special type of forces which accompanied forces with motion. كنا الأسبوع اللي فات مع مستر وائل عن lesson 1 unit 2 هو الفورس أو القوة وأنواعها. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن الفورس بس بمنظور تاني أو وجهة نظر تانية، هي accompanied forces with motion أو القوة المصاحبة للحركة. القوة المصاحبة للحركة. يعني النهارده هنركز قوي في الفورس اللي بتكون موجودة مع الموشن أو الموفمنت. So now let's start with this lesson with a very important concept which means or which is the inertia. النهارده هنسمع عن مفهوم كده أول مرة نسمعه في حياتنا اسمه inertia. يعني إيه inertia عشان نفهمها مع بعض؟ Imagine that you are in a bus and this bus is stable. لو الباص واقف وأنت راكب في الباص and this bus moves suddenly. اتحرك فجأة. What happened to you? Sure, you will rushed backward. انت هتندفع للخلف. Imagine that again. If you are in a bus and this bus is moving with a very high speed and stop suddenly. لو انت راكب باص والباص بيتحرك بسرعة عالية جدا. What happened to you when the bus stops suddenly? You will rush forward. هتندفع لقدام. بنلاحظ ده كتير قوي بس مش فاهمين ده بيحصل ليه. هنقول inertia يعني ايه inertia عشان نفهم هي بتفسر لنا ايه بالظبط في موضوع الفورس accompanied with motion like that. ناخد اول definition لinertia، نكتب مع بعض كده inertia. Inertia is a property، يعني هي خاصية is a property of the body، خاصية عند الأجسام that، طبعا الأجسام كلها عموما يعني حتى لو for example جسم الإنسان شخصيا that resists، بتقاوم resist change in its state، بتقاوم التغيير في حالته. For example if you are in a bus، لو انت باص او car okay and this car is stable، حالتها ثابته. I'm sorry. If you are in a car and this car is stable, what happened to you if the car moves suddenly? You will rush backward، هتندفع للخلف. طب ليه؟ كأني بقول الكار انا كانت حالتي الاول stable، كانت حالتي rest، يعني كنت ساكن كنت ثابت. ما ينفعش اغير حالتي من الريست للموشن مره واحده، لازم ارجع تاني للريست وابدا اغير حالتي من الريست للموشن gradually. هو ده معنى كلمه inertia او القصور الذاتي. بنسميها قصور ذاتي كده. كلمه قصور جايه من اللغه العربيه يعني قاصر، او القصور يعني العجز. مش معناها عجز لا قدر الله يعني حاجه مش كويسه، لا معناها جسمي عاجز انه يغير حالته مره واحده. I can change my state or my phase gradually، بالتدريج. عشان كده برضو لو في حد راكب باص وحاول كده يعني يعمل جامب من الباص ده، ينط من الباص مره واحده، لا خطر جدا طبعا. طب ليه؟ اصل لازم لما يعمل حاجه زي كده ياخد باله كويس قوي من اتجاه وراه، ولازم كمان يجري في نفس اتجاه الباص. طب ليه؟ لازم يغير حالته من حاله السرعه العاليه قوي للسرعه الاقل شويه جرادولي، بالتدريج. هو راكب جوه الباص كانت حالته ايه؟ ستيبل ولا موشن؟ في ناس كتير قوي بيلخبطوا يقول لي حالته ستيبل، لا هو كان راكب جوه الباص حالته موشن، هو واخد حاله الباص اللي هو راكب جواه. لما اكون راكب عربيه والعربيه بتتحرك انا حالتي كده موشن مش ريست. واحد يقول لي يا مستر انا قاعد في عربيه، اوكي بس انت قاعد في حاجه متحركه، يبقى انت gained this motion، اكتسبت الحركه ديت. هو ده معنى inertia. inertia يعني ايه؟ ان اي جسم في الدنيا ما ينفعش يغير حالته مره واحده، لازم يغير حالته gradually، بالتدريج. So again what's meant by inertia? I can say it's a property of the body that resists the change in its state. Again, it's a property of the body. نشوفها مع بعض من تاني كده. What's meant by inertia? It's a property of the body that resists the change of its state from rest to motion or from motion to rest or vice versa. كمان لو انا راكب جوه عربيه وعربيه بتتحرك وحصل كده ان العربيه stop suddenly، وقفت مره واحده. What happened to you? You will move or you will rush forward، هندفع لقدام. Why or give reason? Due to inertia. Why? Because my body was in a state of motion، كانت حالتي حركه، ما ينفعش اوقفها مره واحده. كاني كده هقول للعربيه لا يا عربيه انا هتحرك تاني، هستمر في الحركه بتاعتي وبعد كده هغير حالتي من الموشن للريست gradually، بالتدريج. هو ده معنى كلمه inertia، ان اي جسم ساكن هيفضل ساكن زي ما هو، او متحرك هيفضل متحرك زي ما هو، الا لو كانت في external force، قوه خارجيه تاثر عليه، بس برضو تكون بالتدريج، ما ينفعش تكون مره واحده. برضو تخيل كده معايا لو في واحد صاحبك قاعد وحاولت تشده مره واحده عشان يقوم يجري معايا، ايه اللي هيحصل؟ اكيد هيقع. طب ليه؟ برضو بسبب الانرجي. Imagine that you are running in the playground، انت بتجري في الملعب and
suddenly someone stops in front of you. فجأة كده شخص واقف قدامي، ايه اللي هيحصل؟ I will fall down. هتقع. Why? Because or due to inertia. انا عندي inertia يعني عندي قصور ذاتي، يعني جسمي عاجز انه يغير حالته من الريست للموشن او الموشن للريست مرة واحدة. لازم اغير حالتي gradually بالتدريج. Again, inertia is a property of the body that resists the change in its state unless an external force affects on it. الا اذا كانت في قوه ثانيه بتاثر عليه. طيب سؤال مشهور جدا جدا ومهم جدا، مش بس عشان الامتحانات، لا عشان حياتنا الشخصيه. Give reason we must use safety belt during driving our cars. Again, give reason we must use safety belt during driving our cars, or the policeman advise us to use the safety belt during driving our cars. لازم نستخدم حزام الامان اثناء قياده السياره او اثناء ركوب السياره عموما because the safety belt stop the action of inertia. نكتب السؤال ده مع بعض لأنه سؤال مهم جدا. give reason policemen رجال البوليس policemen advise us to wear or to fix نثبت أو نرتدي يعني fix safety belt حزام الأمان during driving. Why? Okay, because or to stop عشان اقدر اوقف to stop the action of inertia. لان قوة الانرشيا قوة قوية جدا ممكن تدمر، يعني ممكن جدا لا قدر الله لو حد راكب باص او عربية او كار يعني فور اكزامبل وما استخدمش السيفتي بيلت وحصل انه ستوب سادنلي ممكن يحصل حادثة صعبة جدا، وخصوصا الدرايفر اوف ذا كار او قائد السيارة لان هو اوريدي قدام الدركسيون وقدام التابلو في قدامه ازاز، فده ممكن يسبب واندز او اكسيدنت جروح او حادثة صعبة شوية. So that's the force of inertia, which means that اللي بنسميها بالعربي القصور الذاتي. Again, what's meant by inertia? Inertia is a property of the body that change the state or resists the change in its state of motion to rest or rest to motion. Again, inertia is a property of the body that resists the change. هي قوة بتقاوم التغيير، بتخلي جسمك مش قادر يغير حالته مرة واحدة. لازم أغير حالتي gradually بالتدريج from rest to motion or from motion to rest or change direction. أي تغيير في حالة جسمك أو في حالة أي جسم على الكرة الأرضية كلها سواء كان كار أو بس أو أنت شخصيا وأنت بتجري لازم يغير حالته gradually أو بالتدريج. كمان في experiment أكيد كلنا عملناها قبل كده. If you put a coin in a paper or on a paper on a cup or empty cup of water يعني كوباية مية فاضية حط عليها يعني فرخ ورق أو قطعة ورق وكمان حط عليها coin and you push or pull the paper quickly, the coin will fall to the cup of water. Why? Due to inertia. برضه هنا كأن الكوين بتقول لي أنا كانت حالتي ريست، ما ينفعش أغير حالتي من الريست للموشن مرة واحدة، لازم أغير حالتي من الريست للموشن gradually. برضه السؤال ده لو جالنا في جيف ريزون هتكون إجابته هي due to inertia. يبقى عندنا أكتر من سؤال النهارده إجابته نفس الإجابة، هي إجابة مبسطة جدا due to inertia أو بسبب القصور الذاتي. نشوف مع بعض أسئلة منها مثلا. For example لو قال لي rushing the passengers forward when the car stops suddenly. ليه الركاب بيندفعوا لقدام لما العربية تقف مرة واحدة. Rushing the passengers backward when the car moves suddenly. ليه الركاب بيندفعوا للخلف لما العربية تتحرك مرة واحدة برضو. Falling the coin in a cup of water when pulling the paper from behind it or from under it. Also when someone is tripped لو شخص بيجري وحصل له inner ankle he will fall down. ليه هيقع؟ برضه كل إجابة الأسئلة ديت هي إجابة كلمة واحدة بس أو مفهوم واحد بس. هقول due to inertia because the body can't change its state from rest to motion or from motion to rest once but can change its gradually. يبقى إجابة مبسطة جدا هقول له due to inertia بسبب القصور الذاتي. دي أول قوة اتكلمنا عنها النهارده اللي بنسميها accompanied forces with motion أو قوة مصاحبة للحركة، قوة بتيجي مع الحركة. قوة تانية درسناها في primary 5 مش غريبة علينا هي friction force أو قوة الاحتكاك. What's meant by friction force? I can say friction force is a force that arises between two objects when they touch each other لما يلمسوا بعض and affect in an opposite direction to the motion. طب نراجع مع بعض كده. What's meant by friction force؟ نكتب مع بعض. friction okay friction force I can say it's a force
that it's a force that arises تنشأ يعني arises or is formed between two bodies لما يكون في جسمين between two bodies touch each other ده أول شرط طبعا لازم يكونوا بيلمسوا بعض ولا مش هيكون في friction touch each other and touch each other and affect us in an opposite direction في اتجاه عكسي opposite direction to the motion. For example, imagine that you are walking on the ground. لو انت ماشي على الارض دي رجلك كده تقريبا اتجاه الحركه كده اتجاه الموفمنت هيكون اتجاه الفريكشن اتجاه عكسي ليه تماما. يبقى دايما الموفمنت دايما بيكون in the opposite direction to the friction. Okay? So again, friction force is a force that arises between two bodies or two objects when they touch each other and it affects in an opposite direction to the motion. طب في ناس يقولوا في definition تاني. اوكي قلنا اكتر مره مش بنحب قوي الديفينيشن الاسطمبه، انا بحب قوي الطالب الكرييتيف اللي بيفهم ويقدر يكتب definition from his own mind من مخه هو شخصيا. يعني ممكن حد يقول لي friction force it's a resistance force هي قوه مقاومه هي بتقاوم الحركه. It's a resistance force to the movement and it arises between two objects when they in touch with each other. Okay, that's right. يبقى الديفينيشن ما هواش اسطمبه واحده، ما هواش كده كلام محفوظ زي ما هو، لا لازم اكون فاهمه كويس قوي. ممكن you can express by your own definition from your own mind. ممكن تعبر عن اي definition من دماغك انت شخصيا انت فاهمه ازاي. يعني ايه friction؟ يعني احتكاك. طب احتكاك يعني ايه؟ في جسمين بيلمسوا بعض. for example when you wrap your hand لما ايديك كده بتلمس بعض بيحصل friction بين my two hands. طب ده هنسميه ايه؟ ده هنسميه resistance force قوة مقاومة بيقاوموا بعض هما الاثنين او بيعكسوا بعض. اتجاه الحركة بيكون for example كده يبقى اتجاه الفريكشن اتجاه العكسي. يبقى what's meant by friction force? It's a resultant force or it's a resistance force between two bodies when they touch each other and it affects in an opposite direction to the motion. طب نراجع مع بعض كده الفريكشن كان ليه benefits ولا كان ليه disadvantages؟ يعني كان ليه مميزات ولا عيوب؟ هو كان ليه الاثنين بصراحه. friction ليه benefits كتيره جدا. for example imagine that you are on a ceramic floor انت واقف على ارض سيراميك and this ceramic floor is wet with a soapy liquid. يا خبر صعب قوي تقف على ارض سيراميك والسيراميك ده عليه ميه والميه دي فيها for example مثلا ملمس صابوني او صابون. what happened to you? you will slide over هتتزحلق. طب لو كان في فريكشن بينك وبين الارض لو كنت انت لابس حاجه خشنه شويه for example مثلا سليبرز او تشوز بس يكون خشنه شويه you will not sleep over or sleep down. يبقى اول اهميه الفريكشن او البنفيت انه prevents sleeping over the ground بيمنع sleeping over. وعشان كده دايما بنلاقي ان الكار تايرز يعني كاوتش السيارات او اطار السياره must be covered with a coarse substance لازم يكون هو نفسه معمول من ماده خشنه اللي هي الرابر او بشكل في كده جروفز او في قنوات ضيقه شويه عشان تطرد الميه لبره لو في ميه تحت على الارض يعني تحت العربيات وكمان في نفس الوقت عشان ما يحصلش انزلاق للسيارات ديت. يبقى ده سؤال مهم جدا في جيف ريزون برضه يقول لي كده جيف ريزون نكتب مع بعض جيف ريزون car tires must be covered لازم تتغطى must be covered with coarse substance بمادة خشنة. ليه؟ هقول له to increase friction عشان ده هيزود الفريكشن. طب ده حاجة كويسة؟ اه طبعا بالنسبة للعربيات كويس قوي. to increase friction عشان يزود الفريكشن and allow وده بيسمح لي control cars motion يسمح لي اتحكم في حركه السيارات. يبقى مهم جدا ان يكون في الكار تايرز كورس سبستانس ماده خشنه او ساعات كمان بنشوف كده ان اطار السياره فعلا معمول بطريقه معينه بحيث يكون في نارو تشانلز قنوات ضيقه عشان تخرج الميه بره ويكون في خشونه شويه. كل ده ليه؟ to increase friction and control cars motion عشان اتحكم كمان في حركه السياره. يبقى اول بنفيت للفريكشن اول بنفيت هي avoid or prevent slipping down انه بيمنع التزحلق. Another benefits of friction it's used in for example lighting match بستخدم friction في اشعال الكبريت. Also friction is used to control or decrease or increase as I want the car speed. friction بيساعدني ان اتحكم بسرعه اي حاجه بتتحرك like cars, buses, bicycle and so on. طب ازاي؟ عن طريق الفرامل.
فكره الفرامل ان يكون في بين الفرامل والاطار بتاع السياره او كاوتش السياره يكون في فريكشن. طب لو عايز اهدي السرعه شويه هدوس فرامل بس مش تقيل قوي، يعني اكيد شفناها كلنا في الباسكل بتاعتنا، دوس فرامل دوسه خفيفه شويه فبتعمل فريكشن خفيف فبتقلل السرعه. طب لو دوست فرامل بكميه اكبر او بقوه اكبر معنى كده اني هوقف سرعه تماما، يعني كاني هعمل ستوب للكارز او البايسكل. يبقى مهم جدا اني اعرف برضو ان الفريكشن بيساعدني اني اعمل ستوب ذا كار او كنترول ذا كارز موشن، اتحكم في سرعه السيارات او حركه السيارات. Another importance of friction is that friction helps in lightening the match. friction بيساعدني في اشعال الكبريت. طب دول سميناهم benefits of friction او فوائد الفريكشن او يعني مزايا الفريكشن. طب هل الفريكشن ليه disadvantages؟ ليه عيوب؟ طبعا جدا ليه عيوب جدا. For example friction decrease the performance of machines. الفريكشن بيقلل اداء الماكينات. For example imagine that you have a mixer you bought it today. النهارده اشترينا خلاط جديد بنعمل عليه كده جوس وعصير وحاجات زي كده. طب the performance of this mixer today is very excellent. اداء الخلاط ده النهارده كويس جدا. After for example 5 or 6 years بعد 5 أو 6 سنين what happened to the performance of this mixer؟ اللي يحصل لأداء الخلاط دوت sure it will decrease، هيقل كتير جدا على الأول. طب ليه؟ أصل بيحصل فريكشن في الانترنال بارتس الأجزاء الداخلية المتحركة اللي في الموتور أو الإلكتريك موتور، فده هيقلل أدائها. يبقى الفريكشن على قد ما هو كويس إنه بيمنع السليبنج أوفر، لكن هو للأسف سيء جدا إنه بيعمل erosion of machine، تآكل الماكينات، بيقلل البرفورمانس او decrease the performance، بيقلل اداء الماكينات. كمان increase heat energy، بيزود الطاقه الحراريه وده ممكن يسبب burning. عشان كده اي جهاز لازم نشغله فتره صغيره ولازم بعد كده نفصله. طب ليه؟ عشان يقدر كده يحصل له cooling down، يبرد، ما يحصلش فيه increase temperature continuously بشكل مستمر، فممكن يسبب burn. يبقى ممكن نلخص كل اللي قلناه النهارده في disadvantage of friction او عيوب الفريكشن في 3 نقط بس، نكتبهم مع بعض. disadvantages of friction يعني عيوب الفريكشن. اوكي. Number 1 it decreases، بيقلل decreases the performance of machine. performance يعني اداء المكنه شغلها، يعني performance of machine. طبعا كل ما المكن بيقدم، حتى العربيات كل ما بتقدم بيبقى مش كويس قوي او شغلها مش كويس قوي وسرعتها مش عاليه. Number 2 it causes، بيسبب erosion، بيسبب تآكل erosion of machine. erosion of machine. Number 3 it raises or raises temperature of machine that may lead to fire. طبعا درسنا في primary 6 ان لما بيحصل سخونه عاليه في بعض المكانات ده ممكن يسبب electric fire او electric burn كمان، او ممكن كمان يسبب electric shock. So again, what are the disadvantages of friction؟ ايه هي عيوب الفريكشن؟ We have many disadvantages that decrease the performance of machine، بيقلل أداء المكنة. causes أو الماكينات causes erosion of machine، بيسبب تآكل في الماكينات. and also it raises temperature of the machine، بيرفع درجة حرارة الماكينات. and that may cause، ده ممكن يسبب electric fire، يعني حرائق كهربية لا قدر الله. So now we have studied up till now 2 forces of the force that accompanied with motion. كده درسنا لغايه دلوقتي قوتين من اللي بيتاثروا بالحركه او بيصاحبوا الحركه. What happened or what is the third type today؟ third type مش هنسميه اسم محدد، هنسميه كده forces inside living system، يعني القوة داخل الأنظمة الحية. يعني ايه أنظمة حية؟ زي living organism، أي كائن حي. طب هي في قوة جوه جسمنا احنا شخصيا؟ طبعا. حد فكر كده في يوم من الأيام ازاي الدم بيطلع من تحت لغاية الهارت؟ طب هو عشان ينزل من فوق هينزل مع الجرافيتي، كده هيبقى مع الجرافيتي. طب لكن يطلع ازاي من تحت لغاية فوق؟ أكيد كده against gravity. يبقى أكيد في force inside the heart، قوة داخل القلب بتعمل absorb للدم من تحت against gravity. دي قوة هنسميها force of contraction and relaxation، ودرسناها في primary 5 لما درسنا circulatory system، الجهاز الدوري لما درسناه قلنا ان الهارت بيعمل contract وريلاكس، بيعمل انقباض وانكماش او انقباض وانبساط عشان
يعمل البالز داخل جسمنا كله او النبض في جسمنا. النبض معناه ان القلب بيضخ الدم في الجسم كله وبيسحبه مره ثانيه عشان يقدر يعمل له ريفريشمنت، تجديد من تاني، ويديله اكسجين وهكذا. ودرسنا البلاد سيركيوليشن بالتفصيل الجميل جدا في برايمري 5. So again we have the third type of these forces, which is the force inside the living system, like the force inside the heart by the contraction and relaxation of the heart that help in the body pulse. And also the muscles، العضلات بتاعتنا بيحصل لها كمان relaxation و contraction during motion. جرب كده وانت ماشي شوف ايه اللي بيحصل لاي ماسل في جسمك. فور اكزامبل مثلا ماسل في ظهرنا بيحصل لها contract او relax عشان تساعد في الحركه. So up till now we have studied 3 types of forces that are accompanied with motion, which are the Inertia. درسنا النهارده الانرشيا يعني القصور الذاتي، ودرسنا كمان friction او الاحتكاك، ودرسنا force inside the living system. And by this point I am afraid we have reached the end of this episode. I promise you to meet again next Thursday ان شاء الله. Till we meet, thank you and goodbye.